السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في الأقوال والأعمال يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، فحياكم الله وبياكم، وكذلك للمشاهد وللمشاهدة، وأسأل الله لنا جميعا العلم النافع والعمل الصالح. أيها الأحبة، نستكمل ما ذكرناه سابقا، فذكرت أسباب الإرث، النكاح والنسب، ثم بينت لك النسب إما أصول أو فروع أو حواشي. بعد ذلك أيها الأحبة، من الأسباب الإرث النكاح والنسب والولاء. الولاء هو عصوبة سببها نعمة المعتق على رقيقه بالعتق. سأجعلها انتباه مشايخ، نكتب الولاء أو رقم 3. 3 هو الولاء. الولاء هو عصوبة سببها نعمة المعتق على رقيقه بالعتق. يقول صلى الله عليه وسلم: الولاء لمن أعتق. لو عندي هنا مثلا السيد وعندي هنا الرقيق الأمة أو العبد. السيد هذا أعتق الرقيق، يسمى السيد المعتق، اسم فاعل. والرقيق إذا السيد أعتق المعتق أعتق الرقيق، صار هذا الرقيق المعتق. ويسمى أهل العلم العتيق حتى يصير أوضح. المعتق هو اسم مفعول، فيكون السيد إذا أعتق الرقيق فيكون له ولاؤه، بمعنى لو هذا المعتق عنده أموال، تكسب وصارت عنده أموال ومات ولا أحد يرثه، مثلا ما عنده ورثة، الذي يرثه الذي اعتقه وهو السيد المعتق. يقول صلى الله عليه وسلم: الولاء لمن أعتق. وهذا في حديث عظيم وفيه فوائد كثيرة، والعلماء استنبطوا من هذا الحديث فوائد كثيرة جدا. وهو حديث بريرة رضي الله عنها حينما كاتبت أسيادها على 9 أواق، فذكرت ذلك لعائشة، قال: وأعددتها لهم فلي ولاؤك، يعني فيكون هي المعتقة، فالولاء لمن أعتق. قصة طويلة. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: الولاء لمن أعتق، فأعتقتها عائشة رضي الله عنها، أعتقت بريرة، وبريرة عندها زوج يسمى مغيث، وهذا مغيث عبد أسود كما ورد في الحديث. كانت بريرة تبغض مغيث بغضا شديدا، وفي نفس اللحظة مغيث يحب حبا عظيما، لدرجة يجري وراءها في الأسواق يبكي حبا فيها. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: أتعجبون من حب مغيث لبريرة ومن بغض بريرة لمغيث؟ من حب مغيث لبريرة درجة
انظر يجري وراءها في الأسواق يبكي حبا فيها، ومع ذلك ما استمالت بريرة رضي الله عنها ورضي الله عنهم جميعا. الغالب بين الأزواج المودة والمحبة، لكن هنا كره شديد وحب شديد. فإذا كان الحب من طرف واحد يكون هو المعذب. أيها الأحبة، هذا الحديث أتى الرسول صلى الله عليه وسلم يشفع، لأنها أولاً حينما أصبحت بريرة حرة فعتقت تحت عبد أسود، فخيرها الرسول صلى الله عليه وسلم أن تبقى معه أو تطلب الفراق. وهنا اختلف أهل العلم ما العلة؟ هل العلة على أن الزوج رقيق فلها الخيار، أم العلة أنها ملكت نفسها فلها الخيار سواء تحت عبد أو حر؟ وقف العلماء وقفة واستنباط العلل من أجل العلوم، وهي مهمة جدا، وهناك كتب ألفت مسالك العلة. هل تحقق فيها أركان القياس أم لا؟ هل تحقق العلة؟ لأن العلة يربط بين الأصل والفرع. كلام طويل الشاهد منه أتى الرسول صلى الله عليه وسلم يشفع، قال لو راجعتيه. انظر، قالت بريرة يا رسول الله أتأمرني يا رسول الله؟ قال لا، إنما أنا شافع. قالت لا حاجة لي فيه. انظر، هذا الحديث فيه فوائد كثيرة. عتقت بريرة تحت عبد، وصف عبدا أسودا. أولا من الفوائد يستحب الشفاعة، إصلاح ذات البين. الإنسان يبادر إذا شاف شحن، إذا رأى شحناء بين الأخ وأخيه أو الزوج وزوجه يصلح بينهم. إصلاح ذات البين من الأعمال الخيرة. فالرسول صلى الله عليه وسلم شفع، والشفاعة ليس واجب الامتثال، إنما هو على الاستحباب. حينما قالت لا حاجة لي فيه، الرسول صلى الله عليه وسلم ما غضب، ما قال لم يكن عندها لي مكانة فكيف تردني، ترد شفاعتي. شفع فردت فانتهى الأمر، ما غضب صلى الله عليه وسلم. هذا فيه تواضع عليه الصلاة والسلام. ولذلك الإنسان يشفع، وإذا ردت شفاعته لا يغضب، لا يقول ليس عندي مكانة في قلب هذا الرجل ترد شفاعتي. الله أكبر، أنت أفضل من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلذلك قبول الشفاعة على جهة الاستحباب ليس على جهة الوجوب. تواضع الرسول صلى الله عليه وسلم، إصلاح ذات البين. الأصل في الأوامر الوجوب، هذه قاعدة أصولية. كيف استنبط العلماء؟ قال أتأمرني يا رسول الله؟ قال لا. لو كان الجواب نعم ماذا تصنع بريرة؟ لامتثلت. فدل على أن الأصل في الأوامر الوجوب، ويدل على أن الشفاعة على الاستحباب. أيضا قوة إيمان بريرة رضي الله عنها. أتأمرني يا رسول الله؟ لأن شكت هل هذا أمر أو شفاعة، فاستفسرت. قال لا، إنما أنا شافع. قالت لا حاجة لي فيه. انظر، لو كان أمر
بريرة تركت ما في النفس والهوى وأقبلت على ما قال الله قال الرسول صلى الله عليه وسلم. ثلاثة من كن فيه وجد حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. يقدم محبة الله ومحبة الرسول صلى الله عليه وسلم على جميع محاب الهوى والنفس. وكل يوم نختبر أنفسنا حينما يقول المؤذن الصلاة خير من النوم، النوم راحة ولذة. هل أنزع اللحاف وأقبل على الصلاة؟ قدمت قال الله قال الرسول صلى الله عليه وسلم. فإن تلحفت وتركت الصلاة قدمت ما في النفس. كيف نجد حلاوة الإيمان؟ الإيمان له حلاوة وطراوة ولذة، يكون تقديم قال الله قال الرسول صلى الله عليه وسلم. إذن فيه قوة إيمان بريرة رضي الله عنها. أيضا من الفوائد الأصولية لماذا خيرت بريرة؟ انظر الحديث كان عبدا أسودا. كلمة أسود هل له تأثير في الحكم؟ وتوافقا جاء أسودا. لو كان تحت عبد أبيض أيضا لها الخيار، لكن كلمة أسود لواقع الأمر هو صفته كذا. إذا ليس العلة الخيار لها على أنه أبيض أسود، لأن أسود اللون لا علاقة له في تأثير في الحكم. إنما وهو مذهب الحنابلة قالوا على أنه عبد، العلة على أنه عبد. ولذا لو خيرت تحت عبد فلها الخيار لأنها حرة والعبد أنزل منها. لكن لو خيرت وتحت حر، زوجها حر وهي أما وأصبحت حرة الآن ارتفعت إليه، هل يكون لها الخيار؟ لا، لأن الخيار لا، لأنه كان عبد. لكن إذا كان حر هي وصلت إليه، إذا ليس لها ميزة عليه، لأن العلة على أنه عبد وهو مؤثر في الحكم. وهذا هو مذهب الحنابلة. شيخ الإسلام ابن تيمية حينما تعرض لهذه المسألة أو عرض هذه المسألة قال كلمة عبد غير مؤثر في الحكم لأنه وقع هكذا مثل كلمة أسود. العلة ليس على أنه كان عبدا أسودا، إنما العلة أنها ملكت نفسها. وإذا كانت هذه العلة وخيرت، إذن سواء كانت تحت عبد أو كانت تحت حر لو ارتفعت إليه أيضا لها الخيار. ليش؟ ما هي العلة؟ لأنها ملكت نفسها. إذن أيها الأحبة النظر في العلل يحتاج إلى صفاء ذهن، وينظر طالب العلم مسالك العلة، مسالك كثيرة قد يكون بالنص بالاجتهاد وأنواع منها السبر والتقسيم والدوران إلى آخره في النظر إلى العلل. وإن شاء الله إذا تيسر وقمنا دورة في أصول الفقه سأذكر لكم مسالك العلة وهي مهمة. والعلل قد تكون منصوصة في القرآن وفي السنة مبثوثة كثيرة، وقد يكون عن طريق الاجتهاد. ولذلك تجد ما سر خلاف العلماء؟ قد يكون اختلافهم في العلة. ألفت مؤلفات مسالك العلة مثل هذا. الآن اختلف أهل العلم في العلة، هل هو على أنه عبد أو على أنها
ملكت نفسها. تجد العلماء قالوا لها الخيار إذا كان تحت عبد، فانظر، لأن أخذ العلم على أنه عبد، وبعض العلم قال لا، لها الخيار ولو تحت حر، لأن العلة عنده أنها ملكت نفسها. وبعض أهل العلم يجمع بين القولين، إذا كان السيد أجبر هذه الأمة بزواج من الرقيق أو الحر فلها الخيار، وإن لم يجبرها فليس لها الخيار إذا كان تحت حر. جمع بين الأمور. ولذلك طالب العلم يحتاج إلى تأني، يحتاج إلى صبر، يحتاج إلى صفاء النظر إلى الأدلة، إلى مسألة طويلة جدا. وهذا الحديث فيه فوائد كثيرة، استنبط العلماء ما يقارب من 400 فائدة، فوائد كثيرة جدا. هذه نتف جمعتها من كلام أهل العلم، ليس مني. لكن طالب العلم حقيقة يحرص على دراسة أصول الفقه. أصول الفقه يقول الشيخ عبد الله بن غديان رحمه الله هو ميزان الفهم. نعم، ميزان الفهم. وهو قام على 4 أركان: الحكم، الدليل، الاستدلال، المستدل. ولذلك كتبت كتابي على هذه الأركان ال4. تكلمت على الحكم، ثم الدليل، أدلة متفق عليها وهناك أدلة مختلف فيها، ثم تكلمت على الاستدلال. ومن أدق مسائل أصول الفقه الاستدلال هي دلالة الأحكام، استخراج الأحكام الشرعية من خلال هذه الأدلة، ويتعلق في مباحث الألفاظ، الأمر والنهي، العام وتخصيص المطلق والمقيد، المجمل المبين، الناسخ والمنسوخ، المفهوم المنطوق. مسائل جميلة جدا ويحتاج إليها طالب علم. إن شاء الله سأذكرها. ثم بعد ذلك المستدل، من عنده قدرة استخراج الأحكام الشرعية من خلال الأدلة، هذا المجتهد، يدرس باب الاجتهاد، شروط الاجتهاد، مجتهد، وضده المقلد. إذن طالب العلم ينبغي عليه يعتني بأصول الفقه، يناظر الأدلة. قد يكون في تعارض، وتعارض نظر المجتهد، لا تعارض إطلاقا بين الأدلة، القرآن والقرآن، القرآن والسنة، السنة والسنة، والسنة والقرآن، لا يمكن فيه تعارض. إنما قد يقع التعارض في نظر المجتهد. والعلماء وقفوا في هذا الباب وقسموا على 4 أقسام. مسألة طويلة جدا لو الكلام فيها. على كل حال سأذكر في ثنايا الكلام في مسائل يتعلق بأصول الفقه، سأدخل فيه قليلا لأبين أهمية دراسة أصول الفقه. وإن شاء الله سنقيم الدورة، قد أقمنا أكثر من مرة في مكان عدة أصول الفقه، وأسأل الله التوفيق. نرجع لحديثنا. هنا السيد أعتق الرقيق فله الولاء، سواء أعتق إذا كان واجب مثل كفارة يمين، عتق رقبة، العتق واجب. إذا مخير بالأمور 3 كفارة واجبة أقصد، أو يكون أعتق على جهة الاستحباب فيكون له ولاؤه. بريرة، عائشة اعتقت بريرة فكان لها الولاء لمن أعتق. وكلام طويل في بعض المجالس، أطلت النفس في هذا، لكن الآن ذكرت لكم ما الملخص والذي نحتاجه الآن. إذن الولاء عصوبة، يكون هو يعني يرث بالتعصيب. إيش سببه؟ نعمة المعتق السيد على رقيقه بالعتق، ويسمى العتيق حتى يكون أصرح. قد إذا كتبنا المعتق والمعتق قد يلتبس إذا غير مشكلة، ولذلك نقول المعتق والعتيق، لأن العتيق معناها هو المعتق، والمعتق لا يرث من المعتق، لكن المعتق السيد يرث من المعتق، ولذلك يرث من جهة واحدة. ويفضل تقديم النسب على الولاء، لكن
صاحب الرحبية قدم الولع على النسب، قد يكون والعلم عند الله إما لأجل الوزن أو لأجل أن يطول الحديث، لأن النسب طويل كما ذكرت لكم، جزء منها طويل، لكن على طوله اختصرت بقدر المستطاع. إذن أسباب الإرث ثلاثة: النكاح والنسب والولاء. ونعرف الورثة الآن من خلال أسباب الإرث. بعد قليل سأوضح أكثر. مثلا النكاح، من هم الورثة من النكاح؟ الزوج والزوجة. النسب، من هم الورثة من النسب؟ النسب أصول، فروع، حواشي. الأصول الأب والأم اللي أنا تفرعت منهم، الأب والأم، الجد وإن على ذكورا، والجدة، هذا أصولي. الفروع اللي تفرعوا مني، الفرع الوارث، أولاد الميت وأولاد بنيه وإن نزلوا، الابن والبنت، ابن الابن وبنت الابن. إذن علمنا الآن هذا الورثة. الآن يبقى لي الحواشي. الحواشي قسمين: أخوة وعمومة. الأخوة 5: أخ شقيق، أخ لأب، أخ لأم، ابن أخ شقيق، ابن أخ لأب، هذا الذكور. الإناث: أخ شقيق، أخت شقيقة، أخت لأب، أخت لأم. انتهينا من الأخوة. يجي العمومة: عم شقيق، عم لأب، ابن عم شقيق، ابن عم لأب. عرفنا الآن الورثة. إذن العمة من ذوي الأرحام، الخالة من ذوي الأرحام. نأتي بعد النسب، قلنا النكاح النسب، ايش بعدها؟ الولاء. ايش هو؟ من هو الوارث؟ المعتق والمعتقة. لا، وليس في النساء طر عصبة إلا التي منت بعتق الرقبة. وسأعيد مرة ثانية بمعرفة الورثة من الذكور والورثة من الإناث عن طريق أسباب الإرث. باقي نقطة وهو موانع الإرث. موانع الإرث كم يسماه الشيخ هذا كله علم الثلاثيات، لأن الأركان 3 والشروط 3 والأسباب 3 والموانع 3. موانع الإرث. يقول صاحب الرحبية: ويمنع شخصا من الميراث واحدة من علل 3: رق وقتل واختلاف دين، فافهم فليس الشك كاليقين. يا الله، أبيات جميلة وفيها حواشي كلها سكر وفوائد. انظر: ويمنع شخصا من الميراث واحدة من علل 3: رق وقتل واختلاف دين، فافهم فليس الشك كاليقين. انظر إلى هذه الحواشي اللي هي كلها سكر. قال: فافهم، فحثنا على الفهم. وأقول لك من ركائز العلم الفهم. يحرص الإنسان على الفهم. وبعدها أبيات يقول: فاحفظ فكل حافظ إمام. فيحرص الإنسان على الحفظ. مهمة جدا الإنسان يحفظ. بعض الناس تقتصر على الفهم فقط، يتناسى الحفظ، بعد أيام حتى الفهم ينساه. وبعض الناس يقتصر على الحفظ دون الفهم. لكن طالب العلم يحرص على الفهم، يحرص على الحفظ، ويحرص أيضا على الفهم. فاحفظ فكل حافظ إمام. سأبينه على الأبيات. هذا شطر الأخير من باب الميراث. واعلم بأن الإرث نوعان هما: فرض وتعصيب على ما قسم، إلى آخر الأبيات. أيضا من ركائز العلم، وهي مهمة ذكرها صاحب الرحبية: الاستمرار في طلب العلم، عدم التقاعس والتكاسل. إنسان يتعلم يوم يومين ثم يترك، ما يستمر. يقول صاحب الرحبية: فلا تكن عن العلوم قاعدة، بل شمر ساعديك في طلب العلم.
إذا ركائز العلم الحفظ والفهم والاستمرار في طلب العلم. وهنا مسألة مهمة دائما أذكرها لطلابي: إذا تريد أن تكون عندك رسوخ في طلب العلم عليك بهذه الأمور الثلاثة. وأيضا حضر الدرس قبل الدرس، اقرأ درسك قبل ما يشرح الأستاذ، اقرأ لو قراءة سريعا. الأمر الثاني: انتبه واستمع ما يقول لك الأستاذ أو الشيخ أو العالم. استمع، لا تنشغل بأي شيء، بل اجمع القلب، اجمع سمعك وبصرك ما يقوله الأستاذ، فيرسخ الآن الذي قرأت سيوضح لك الأستاذ نقطة مهمة. بعد انصراف من الدرس راجع ما شرح لك الأستاذ، بإذن الله يكون عندك رسوخ ما تنسى، بل يقل النسيان في طلب العلم. لكن البعض لا يعرف الكتاب إلا وقت الدرس، دائما ينبهون مشايخنا على هذا الأمر، لا يكون معرفتك الكتاب إلا في وقت الدرس. إذن يحرص الإنسان على الحفظ والفهم والاستمرار في طلب العلم، التحضير قبل الدرس، الانتباه في أثناء الدرس، المراجعة بعد الدرس. والله هذه مسائل مهمة ينبغي عليها طالب العلم. والعلم يغذي بعضه بعضا، فتقرأ في الفقه، تقرأ في الحديث، تقرأ في المصطلح، تقرأ في التفسير، تقرأ في أصول الفقه، تجد يغذي بعضه بعضا. لكن عليك بهذه الأمور مع تقوى الله جل وعلا. يحرص الإنسان على تقوى الله، فاتقوا الله ويعلمكم الله الانتباه. هذا ليس جواب الشرط ويعلمكم الله، لو كان جواب الشرط ويعلمكم الله، إنما قال ويعلمكم الله. إذا يعلم من الله عز وجل فالجأ إلى الله، ويحرص الإنسان على التقوى. على كل حال هذا كان بودي إن شاء الله يعني أن أود أقف عند الحواشي للرحبية في نفائس ذكرها، فودي أجعل له مصنف خاص به كما ذكرت لك الآن، وفي أشياء كثيرة ذكرها الشيخ في الرحبية. على كل حال موانع قال هنا: فافهم فليس الشك كاليقين. هذه قاعدة مهمة جدا، وخصوصا الذي أصيب بالوسوسة، مرض يصيب الإنسان، لا نتشمت في هذا الموسوس، بل ندعو له، قد يعافيه الله عز وجل ويصيبنا الوسواس. لكن من علاج الوسوسة هذه القاعدة العظيمة: فافهم فليس الشك كاليقين. الشك لا يقاوم اليقين، اليقين لا يزول بالشك. اليقين يزول بماذا؟ بيقين مثله. ولذلك الإنسان جاه شك فلا تلتفت إليه أبدا. بعد ما سلم جاه شك، ما أدري صليت 3 ولا 4، شك، إذن لا تلتفت إليه أبدا. الإنسان توضأ وصلينا الآن المغرب، جاء وقت العشاء يقول لي ما أدري جاني شك هل أحدثت أم لا، لكن أنا موقن إيقان تام إني صليت المغرب على طهارة، لكن طرأ علي الشك قبل العشاء. فافهم فليس الشك كاليقين. اليقين لا يزول بالشك، لا تلتفت إلى الشك إطلاقا. متى التفت؟ إذا كان يقين مثله. ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم: حينما الرجل يشتكي في بطن خرج منه شيء أم لا، قال: لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. انظر، يسمع صوتا يقين أو يجد ريحا. قد يكون قرقرة قعقع في البطن، قد يأتي الشيطان في موضع الدبر، يقول يمكن خرج منه، يمسك نفسه، إذن يبقى على وضوءه ما خرج شيء، لن يأتي الشيطان في هذا الموطن ليفسد عليه وضوءه ويفسد عليه صلاته، فلا تلتفت إليه.
ويقول النووي رحمه الله: الأصل بقاء مكان على مكان عند هذا الحديث. الأصل بقاء مكان على مكان. الأصل على الطهارة يبقى على الطهارة. متى يزول؟ بيقين مثله. طرأ شك لا يلتفت. ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم: لا ينصرف، خلاص لا تنصرف حتى تسمع صوتا. شك لا تلتفت إلى الشك. ولذلك والله هذا درس. كم واحد أقول موسوس شفاه الله عز وجل. إذن اليقين الأصل، اليقين لا يزول بالشك، إنما يزول بيقين مثله. الإنسان محدث أكل لحم الجزور متأكد، لكن ما أدري توضيت أنا ولا ما توضأت. إذن الأصل إيش هو؟ عدم الطهارة. وطرأ عليه الوضوء، هل توضأت أم لا؟ لا تلتفت إلى الشك، فتبقى على عدم الطهارة، وهكذا. وهذه قاعدة عظيمة جدا، فافهم: فليس الشك كاليقين. انظر الفائدة التي ذكرها. يقول الشيخ: ويمنع الشخص من الميراث واحدة من علل ثلاث. هنا فائدة ينبغي على طالب العلم. الميراث، يستحق الميراث بعد توافر الشروط والأسباب وانتفاء الموانع. وهذه لا يكون الحكم صحيحا إلا إذا توافر الشروط والموانع. وأيضا جزاك الله خيرا. شربت عد واقف. واختلف أهل العلم على 3 أقوال. على كل حال سأعرض عليكم المسألة في أصولية أيضا من جهة الأصول. الشاهد منا الحكم قد يتخلف إما عدم توافر الشروط والأسباب أو وجود المانع. وكأني المؤلف ذكر موانع في الأخير، فيقول لك الميراث لا يحصل إلا بعد توافر الشروط والأسباب وانتفاء الموانع. لكن قد ما يكون ميراث، قد يكون لم تتوافر الشروط والأسباب، أو توافرت الشروط والأسباب لكن وجد مانع، مثل الابن الرقيق. الرقيق لا يرث مع أنه ابن للميت، من أسباب الإرث النسب، هو من الفروع. لماذا لم يرث؟ لوجود المانع. إذن قد يتخلف الحكم، إما قد لا تتوافر الشروط والأسباب، أو توافرت الشروط والأسباب لكن وجد مانع، أو يتخلف الأمرين: عدم وجود الشروط والأسباب ووجود المانع. وهذه مسألة مهمة جدا. ودائما تذكر حتى في البيوع تجدونها: شروط البيوع، وبعدين شروط البيوع المنهي عنها جعل في الأخير لأن وجود مانع. على كل حال سأتطرق لكم في المستقبل. هنا: ويمنع شخص من الميراث واحدة من علل ثلاث: رق وقتل واختلاف ديني. إذن الأول الرق، الثاني القتل، الثالث اختلاف الدين. انتباه. القتل يقول صلى الله عليه وسلم: القاتل لا يرث شيئا. إذا شخص قتل مورثه لا يرث شيئا. من استعجل الشيء قبل أوانه عوقب بحرمانه. لكن لابد في إضافة: من استعجل شيئا على وجه التحريم قبل أوانه عوقب بحرمانه. أحيانا يستعجل الشيء على أمر المباح ما يعاقب بحرمانه، بل يؤجر. يزكي الإنسان قبل انتهاء الحول، ممكن يجوز تقديمه. استعجل الشيء، والإنسان يستعجل في طاعة الله. لكن من استعجل الشيء قبل أوانه لكن على وجه ماذا؟ على وجه التحريم عوقب بحرمانه.
الابن ينتظر الأب يموت وعنده ملايين الأب، سنة سنتين ثلاث ما مات. ماذا صنع الابن؟ قتل مورثه لأجل أن يرثه. من استعجل الشيء قبل أوانه، القيد هذا مهم، على وجه التحريم عوقب بحرمانه. ويقول صلى الله عليه وسلم: القاتل لا يرث شيئا إذا قتل مورثه. إذا القاتل لا يرث شيئا. اختلاف الدين أيضا لا يرث. يقول صلى الله عليه وسلم: لا يرث المسلم الكافر ولا الكافر المسلم. إذا مات مسلم وعنده ابن كافر، الابن ما يرث. اختلاف الدين. طيب أنا أخرت الرق، ما ذكرت الدليل لأجل ننتبه. الرقيق هو مال لا يملك شيئا، هو وماله لسيده. طيب الدليل يقول صلى الله عليه وسلم: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. يوصيكم الله في أولادكم. انتباه، سأتعرض عليه في مسألة أصولية. أولادكم مفرد إذا أضيف أفاد العموم، وإن تعدوا نعمة الله أي نعم الله. والجمع إذا أضيف أفاد العموم. أولاد جمع أضيف إلى ضمير، إذن العموم يشمل الأولاد الذكور والإناث، الصغير والكبير، الحر والعبد. إذن هذه آية عامة، لكن جاء التخصيص. هنا تخصيص للذكر مثل حظ الأنثيين. استنبط العلماء أن الرقيق لا يرث. أين الدليل؟ هذا الدليل. بالله عليكم، هل هذه الآية فيه لفظة رقيق؟ انظر إلى قوة فقه العلماء، استدلوا على أن الرقيق لا يرث من خلال هذه الآية. وأنا ذكرت لكم إشارات روابط، ولذلك تقدمت قليلا على أريد شوي تتأملونها. كيف علمت أن الرقيق لا يرث من خلال هذه الآية؟ لو ناظر يقول الآن لم يقل الله عز وجل الرقيق لا يرث. هنا القاتل لا يرث شيئا. اختلاف الدين، المسلم لا يرث المسلم الكافر ولا الكافر المسلم. لكن هنا لم يقل الرقيق لا يرث. هنا كيف علمت؟ يلا يا أهل اللغة، من عنده معرفة باللغة يستطيع. ولذلك أقول لك العلم يغذي بعضه بعضا. إنسان يدرس أصول الفقه، يدرس النحو، يدرس المصطلح، يدرس أصول التفسير، يدرس القرآن والسنة، الفقه، كله تجد يغذي بعضه بعضا. الشيخ أحسنت، لسه ما تكلم بس كنا يا عيني عليك فقيه. اللام أنواع، في لام التمليك، لام العاقبة، لام الجحود، لام التعليل. هذا اللام المراد به لام التمليك. هذا القلم لراشد مثلا. كلمة لراشد يعني لام تملك، يعني راشد يملك هذا القلم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، يعني قال للذكر، لام تملك يعني الذكر يملك. ومعلوم أن الرقيق لا يملك. إذن أخرجنا الرقيق من عموم أولادكم، لأن التخصيص للذكر لام التمليك. إذن المراد به لا يملك إلا الحر
إذن أخرجنا الرقيق لا يرث من خلال هذه الآية. أظن واضح الآن. إذن مات شخص ناظر عن زوجة وابن ابن رقيق، 2 ابن قاتل، 3 ابن كافر. هنا الزوجة تأخذ الربع، الابن لا يرث، ابن القاتل لا يرث، ابن الكافر لا يرث. الأصل الزوجة إذا وجد فرع وارث أخذت الثمن، هنا أخذت الربع. لماذا؟ لأن وجودهم كعدمهم، كأنهم غير موجودين، لا يؤثرون على ميراث الأم. هذا حجب وصف، وسيأتي إن شاء الله باب الحجب. إذن الذي يمنع من الميراث الرقيق، القتل، اختلاف الدين. وفي كلام لو سألتموني لعلي أجاوب، بس أو نكتفي بهذا القدر. في سؤال؟ تفضلوا. إذا سألتموني سأبين في نقاط أحيانا أتركها عمدا. قصدك الخنثى؟ إيش؟ ما فهمت عليك. الرجل؟ أنا ما فهمت، ما سمعت شيء. أنا الخنثى المشكل، أو رجل سوى عملية طلع أنثى هو يرث على كل حال. بس هذا كيف يعني يتغير؟ في أحد يتحور بعملية ينقلب؟ ما ينقلب. الرجال يطلع أنثى ويحمل مستحيل. لكن يسمى عندنا في الفقه خنثى مشكل. هذا له ميراث عقد العلماء فيه. الخنثى المشكل من له آلتان، آلة الذكر وآلة الأنثى، فما ندري هو ذكر يرث ميراث الذكر أو أنثى يرث ميراث الأنثى. أو قد يكون يعني ليس له آلة ذكر ولا ليس له آلة أنثى، إنما ثقب يخرج منه الفضلات، وهذا قد يرد. وقد ليس له ثقب كما ذكر الشيخ ابن عثيمين، يأكل يعني ويخرج عن طريق الفم. هذا ابتلاءات. الخنثى المشكل هذا لها العلماء عقدوا له باب، ينقسم إلى قسمين: إن كان ممن يتضح حاله فننتظر حتى تتضح حاله، أو نقسمها يكون اليقين وهو الأقل. وقد لا يتضح حاله نعطي ميراث الذكر وميراث الأنثى. لكن هذا السؤال محاضرتين، يعني في درس كامل محاضرتين، وإن شاء الله سنأتي في المرحلة الثالثة إن شاء الله على يجاوب على سؤالك. لكن عموما هو يرث. كيف الطريقة لها تفاصيل. وإذا مستعجل مرة قد سجلت عدة مرات عندي، ادخل اليوتيوب اقل راشد كليب المواريث الخنثى، ميراث الخنثى المشكل، يطلع لك الدرسي. الله يسعدك، موجود في الكتاب. طيب في سؤال آخر؟ أبيكم تسألون ما يتعلق بالدرس، ما بي شيء بناخذه. إيش؟ ما أسمعك. أخذ جماهير العلم أن الرقيق لا يرث. هو ما يملك، أنت مالك يعني لسيدك، هو ما يملك. لكن تجي حالة دقائق لا أنا أبعدت عنها من جهة الرقيق. المعتق الآن هل المعتق هل يرث من العتيق؟ هو أصل ما يرث. فإذا لم يجد عند أحد فهل قد ولي الأمر يعطيه أو لا من غيره؟ بس من جهة الأصل الآن أنه لا يرث. وأحب طالب العلم لا يستعجل في العلم، يأخذ الكلام دفعة واحدة. بعض الإنسان شغوف في طلب العلم فيجمع الأقوال، هذا ليس ثبات في العلم. بعد شهر أسأله عن اللي جمع الأقوال نساها. ولذلك أنا استفدت من شيخنا ابن عثيمين رحمه الله،
والشيخ قال استفدت من شيخه يعني الشيخ عبد الرحمن السعدي. فالشيخ يعني أحيانا يشرح الزاد ويرجح، فليس من الأدب أنك تخرج عن قوله. اخذ المذهب وذكر الشيخ الأدلة، وإذا رجح الشيخ اخذ أدلة الشيخ واحفظها، اقتصر على هذا. بعد ما يكون عندك رسوخ في طلب العلم في المستقبل توسع. الشيخ السعدي يقول للشيخ عبد الرحمن الشيخ ابن عثيمين، يقول الشيخ ابن عثيمين عن شيخه كان يخفي عنا بعض الأقوال، يذكر لنا قولين، مع أن الشيخ عبد الرحمن السعدي واسع الاطلاع. مثل الصغير الآن، هل الصغير الآن الرضيع تعطيه مفطح؟ أنت عندك قدرة على مفطح لكن ما يتناسب معاه هذا الطفل، فتعطيه بالرضاعة نقطة نقطة يتدرج. إذا ما شاء الله شد ساعده يلف الصحن كله. عرفت علي؟ فذاك لا تستعجلون، طالب علم لا يستعجل. اضبط المذهب ثم اضبط اللي يرجح لك الشيخ، فأتقن أتقن. إذا اتقنت انتقل الذي بعد، يكون لك رسخ. ولذلك أنا أحب في الفرائض لا تخرجون على الذي أنا أذكره لكم بداية الأمر. بعد ما تتقن أنا أقول لك اقرأ فلان كتاب هذا وكتاب هذا وكتاب هذا، تستطيع تفهم، صار عندك أنت مفاتيح. لكن إذا مش متقن وتقرأ يعني يغلق عليك، كما واحد ما عنده معرفة بالسباحة ويدخل في المحيطات ما يستطيع، فقطع نفسه. ولذلك لا بد التدرج في طلب العلم مهم، لا يكون الإنسان عنده طيش في طلب العلم. ترى هذه نصيحة أنا استفدت من شيخنا ابن عثيمين. ولذلك في الفرائض ما كنت أخرج عن كلامه، حاولت أضبط كلمة كلمة، وبعد ذلك الحمد لله توسعت. وفي أشياء يمكن أذكرها لكم وعرضت على شيخي، ممكن ممكن لا، في بعض الأماكن ذكرت إيش كانت طريقتي في الأخير. بس أنا أنصح بالنصيحة، حاولت تفهم اللي أنا أقوله، أهم شيء. طيب بعد ذلك وهي النقطة الأخيرة، نعرف الورثة من الذكور والورثة من الإناث. يبدو أنني شرحت لكم بطريق الاستطرادات عن طريق أسباب الإرث، والآن سنعيدها لكن بتأني. انظر، نعرف الآن الورثة من الذكور والورثة من الإناث عن طريق أسباب الإرث. إذا علمت أسباب الإرث علمت الورثة من هم. والوارثون من الرجال 10 أسماء معروفة مشتهرة، الابن وابن الابن ما نزل، والأب والجد له وإن علا، والأخ من أي الجهاد كان، إلى آخر الأبيات. ذكر 10 باختصار، 15 بالتفصيل. ينبغي علينا كل نحفظ هذه 15 وارثا. قد يصعب عليك تقول الأب والجد والابن وابن الابن، أخ شقيق، أخ، يمكن تنسى، لكن أعطيك ضابط وبإذن الله ما تنساه عن طريق أسباب الإرث. أكتب لك هنا أسباب الإرث. ناظر أسباب الإرث 3. نبدأ بالنسب. طيب النسب قسم إلى كم قسم؟ 3، يعني أصول ثم فروع ثم حواشي. نبدأ بالأصول. الآن تصور الأصول اللي أنت تفرعت منهم. اللي تفرعت منهم من هم؟ 1 الأب. نبي الورثة من الذكور. الآن نطلع كم وارث عندي الآن؟ عندي 1 الأب، أيضا 2 الجد أصولي، وإن على ذكورا، أبو الأب، أبو أبي الأب، أبو أبي الأب، وإن على ذكورا. خلصنا الآن الأصول. نجي هذا النسب أصول وأيضا فروع. نجي للفروع الآن. الفروع هم أولاد الميت وأولاد بنيه وإن نزلوا، طلع منهم الذكور. نقول الابن و4 الابن وإن نزل، هذا الفروع. نقول البنت، هذا من الإناث، أريد من الذكور. إذن علمت الآن الأب والجد وإن على ذكورا، الابن وابن الابن
وإن نزل. هذا من جهة الفروع. نيجي الآن جهة الحواشي. الحواشي في ذهنك ينقسم إلى قسمين: الأخوة وبعدها العمومة. نيجي الأخوة الذكور 5 أخ شقيق 6 أخ لأب 7 أخ لأم 8 ابن أخ شقيق 9 ابن أخ لأب. يا سلام. وإن نزلوا. هذا كل جهة الأخوة. نأتي الآن العمومة. هذا الأخوة نجي نحط هنا العمومة. يلا 10 العم الشقيق 11 العم لأب 12 ابن عم شقيق 13 ابن عم لأب. وإن نزلوا. هذا كله جهة العمومة. الآن طلعت 13 وارث كله عن طريق النسب. خلصنا النسب. إيش باقي السبب الثاني؟ هذا الأول. السبب الثاني إيش؟ النكاح. النكاح رقم 14. إيش هو الذكر؟ متأكدين؟ الزوج. أعلمكم ليش أقول لكم متأكدين. مرات من طلابي الظاهر نفهي هذا الرجال، أقول له أعطنا من الذكور النكاح، قال الزوجة. قلت الظاهر زوجتك متسيطرة عليك، صارت كأنها رجال. يعني خابرين الزوج الذكر. طبعا في لغة العرب الزوج يطلق على الذكر والأنثى، لكن في الفرائض يفضل يميز، يقول الزوج للذكر والزوجة للأنثى. معي زوجي قد يكون ذكر وقد يكون أنثى، هذا في لغة العرب وأفصح. لكن من جهة الميراث لابد أن نفرق بينهما. خلصنا الآن النكاح. هذا النكاح هو الزوج. باقي السبب الثالث الولاء. إيش هو من الذكور؟ المعتق. الآن حفظناها عن طريق أسباب الإرث، وهذه ماشي معنا. يلا من حافظها؟ وأبي واحد هنا بعد شوي يجي الآن، بس لكن أبغى واحد وأنا معه يذكر لي الورثة من الذكور من جهة الأصول فقط. لو جينا مثلا الشيخ عطنا الورثة من الذكور جهة الأصول، أي اللي أنت تفرعت منهم، إيش هم؟ بس يا سلام، الأب والجد وين على ذكورا. أنت من الفروع الذكور وابن الابن. يا سلام. قل الحمد لله تخلص منه ما جيناك. رجعنا لك. ممكن ترى رحت هناك ممكن أرجع لك، لا تقول خلاص الحمد لله. عطني من الحواشي الأخوة. فكر لا تفتح ناظر. الأخوة من الحواشي: أخ شقيق، أخ لابن. أول مرة أشوف ذا. عندك أخ ابن؟ لا، أخوك أخ شقيق، وأيضا أخوك من جهة الأب. وهذا ميزة لابد يعني يصير تطبيق عملي. لابد بهات. لا ما نقول. أبوي متزوج حرمتين غفر الله له، فأعطاني ما شاء الله أخ شقيق، وعندي أخ لأب، وأمي كانت متزوجة 2، عندي أخوات لأم ما شاء الله. طلقت ثم تزوج أبوي ويجينا حنا، بس أخواتي من الأم ما شاء الله أعز خواتي عندي، كأن واحدة منهم بذابة أمي غفر الله لهم الوالدين يعني. على كل حال أنت إذا ترتب أخ شقيق أخوي من أمك وأبيك، وأخ الأب أخوك من جهة الأب، وبعدين أخ لأم. تمام. وأيضا ابن أخ شقيق وابن أخ لأب. أحسنت. الشيخ عطنا العمومة من جهة الذكور. عم الله أكبر. وعم شقيق لما تقدم أكيد زعلان على عمك. لا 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 لا, لا في مشكلة هذه. أبي أتفهم عمك الليلة. على طول رحت عم لأب. أول شيء قدم عم الشقيق من أم وأب، على طول رحت عم لأب. أكيد بينك وبينه مخاصمة. راحوا الله يغفر لهم. أخي أول شيء قدم العم الشقيق قبل
أيوة أحسنت. وابن عم شقيق وابن عم لأب، رائع. طيب نريد الشيخ النكاح من الذكور. ها؟ الزوج، تمام. اللي جنبه الولاء الذكور، أحسنت. طيب نبغى من ذي الجهة الشيخ، أبيك تعطيني الأصول والفروع من الذكور. خلاص حفظناها الآن، ويجيني آخر شيء بخلي واحد يجيني هنا. ها يا عيني عليك. وابن الابن، بس ما ودي تقول اترك عن كلمة احنا فاضيين لك. اي فعجل. ترى كلمة نعم نعم طيب هذا معيب في اللقاء التلفزيوني أو اللقاء في الإذاعة. حاول إذا سوى لك لقاء معك اذكر لي الفروع من أو اذكر لي الذكور من الأصول، فقل الأب وأبو الأب، لا تقول أب وأبو الأب إيش ذا. حاول تسرع، ما أبي أنا كلمة الآن. طيب نجي الشيخ، عطني قلنا خلص الأصول حنا وباقي الفروع قلت ها. اي السلام عليك. يلا عطني الآن الأصول والفروع والحواشي كلهم تعدوا معي. يلا ها الأصول والفروع. الفروع الذكور نبي. الابن ايش قلت؟ ابن، تمام. الحواشي الأخوة، أخ لأب كله من الشيخ، عم لأب. شوف أول ابدأ بعم أخ شقيق، أخوك الشقيق، وبعدين أخي لأب وأخ لأم، ابن عم شقيق، ابن عم أنا صرت مثل ابن أخ شقيق وابن أخ لأب، تمام. نجي العمومة، العم شقيق، العم لأب، ابن عم شقيق، ابن عم لأب، تمام. طيب يا مشايخ، من عنده لسان قدرة يأتي هنا يعدهم لي. يلا تفضل الشيخ هنا، تعدهم كلهم الورثة من الذكور بس بنفس واحد، في نفس، لا هنا في نفس واحد. ايه، واذا انقطع النفس يموت الانسان. ابشر، انا اول ما اقسم تركتك انا، ولا يهمك، تفضل. لا بدون نفس، اخذ راحتك. يلا طيب، اول ما درس طلابي اخليه هنا وانا هنا. يلا اذكر لي الورثة من الذكور. ها عدهم لي 15 وارثا. وين راح؟ يلا اذكرهم لي. كلهم ما اتكلم. يلا كلهم الورثة كلهم. الاب، ايوه، الجد، الابن، ابن الابن، الاخ الشقيق، الاخ لاب، الاخ لام، ابن الاخ الشقيق، ابن الاخ لاب، ايوه، العم، عم ايش؟ العم الشقيق، العم لاب، ابن العم الشقيق، ابن العم لاب. يا سلام، الزوج والمعتق. احسنت، ما شاء الله. والله راح لك هديه بكره، ذكرني اياها. اسم الكريم؟ عبد المجيد. ما شاء عبد المجيب. الله يسعدك، ما شاء الله. من طلابي انا مسوي حركه متعمد. وش يسوي؟ خليك هنا معلش بعد شويه بس. ضيع وانا هنا يناظر ويجاوب، وانا هنا اقول ما شاء الله يا اخي، شفت الحفظ بالطلاب، ابغى حفظ مثل هذا. والرجال ضيع ويناظر. بعدين ارجع الطلاب يقول لهم شوفوا ما شاء الله، انا ابغى، شفتوا هذا الرجال كيف حافظ، ضعفظ كله حافظ امامهم، تبون يعيدون لكم مره ثانيه حتى يعني تقتدون به، ثم اجيب هنا وارجع انا هنا. احد ما يقدر يلتفت ويعدهم لي بعد، لأن مرتين ثلاث حفظهم. أحسنت شيخ، بس ذكرني بكرة. الله يسعدك. إذن علمنا الآن الورثة من الذكور في صعوبة. والوارثون من الرجال 10 أسماءهم معروفة مشتهرة، الابن وابن الابن مهما نزل، والأب والجد له وإن علا. ذكر 10 باختصار، التفصيل 15 وارثا. ناتي بالإناث. كم بقى على صلاة العشاء؟ باقي أجي خلاص، عندي درس كلمة الوارثون، باقي دقيقة يا شيخ. نفس الشيء، أنت خلاص أصول، نقول الأم وأم الأم وأم الأب، الفروع البنت، بنت الابن، الحواشي ما في إلا الأخوة، أخت شقيق، أخت أب، أخت لأم، النكاح، الزوجة، الولاء، المعتقة. إذن علمتموها، والواجب عندكم في هذا
طبعا الكود عندك هذا، طبعا هذا مجموعة للرجال تدخلون عليها علشان لو صار شيء أعطيكم أي. هذا الواجب الأول تدخل عليه، خصوصا الذي يريد مني الإيجاز لابد يحل الواجب يطلع عندي. أيضا نفس الشيء الأخوات مكتوب عندهم الواجب الأول لكن مش موجود معهم المجموعة، ممكن يدخلون هنا في التليجرام قناتي ما يتعلق تعنى بالدروس، أي شيء أنا أضعه في هذه القناة ممكن تدخلون عام، لكن الواجبات تدخل الرجال ومن النساء الأخوات يدخل أيضا حتى من يستمع عن بعد لهم يحلون الواجب يدخل عليه يصوره ويظهر له. أسأل الله أن يوفقني ويوفقكم لكل خير. إن اخطأت في نفسي وقصر الشيطان الرجيم ونستغفر من الله عز وجل. نلتقي معكم إن شاء الله الغد وما أطول ذلك اليوم. وهذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.